Merci, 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 merci. Merci beaucoup. Merci. Merci beaucoup, merci la régie, merci tout le monde. Salam alaikum. عاتي اليوم بروفيل. كاين. لو وقفت هنا صافا. المهم غتعقلي عليا من اللور مزيان اليوم. عمرك نسيني تشوفيني في الزنقه من اللور تعقلي عليا ما كاينش. مرحبا بكم. مرحبا بكم. فوق. وقيلا اضرب شويه وقيلا دخلت وغوت ليقتو سي با غراف سي با تيناس شو اللي مهم في هاد الشيء هما اللي كوش. مرة جالس جاي قاطع الشانطي واحد اكيد غتكونوا تعرفوهم كيكونوا في القهوه جالس عرفتي داك النوع كيكون جالس في القهوه تيحيد الصنداله واحد نص تحت رجلو واحد شويه كيبدا وعرفتي عمليه جراحيه في الهواء الطلق عرفتي كيطلع ليه داك البليزير كيترعد كنشوف فيه كنقول دابا هذا هو الكلامور ترى ما يعطيو شتي راه ما يعطيوناش كأس العالم بلا ما نصدعوا راسنا شي بحال هذا ماشي ما جاتش بلي ستاد وكيتحيد ليه الحلاوه من هنا كيتحول وانا كنشوف فيه كنقول سي با بوسيبل سي با بوسيبل قاطع الشانطي وجاي شافني عرفتي انا قاطع وليت كنقول يا ربي واش هذا عليا اهلا سي حسن سيد ظريف ومؤدب ومصواب وظريه بغى يسلم سام فان بغى يسلم عليك راه ماشي شي حاجه عرفتي بديت كنسمع في راسي هاد السيد سميتو حسن الفد وغادي يعيش اكفى الساعه في حياته شفت حتى عيد قربت ليه قلبي كيضرب الفم ينشف شهدت ومديت ليه يدي دوز ليا لا دي ان ديالو عرفتي داك النوع باش نزيد نخرج عليك داك النوع اللي تيدير غادي نقتلك اليوم شتي انتي نخرج عليك نبغى باغي نفكرك في هذا السيد هذا العرض هذا جيسس ومع حنين ومؤدب ومصواب من داك النوع اللي تيدير لك والله حتى كنبغيو الله Le problème c'est pas
Je ne me demandais pas où elle était sa main. Je me demandais où elle était l'autre main. واحد جالس بوحده في لاطيراس، انا دايز ويدير ليا اتشواضع مننا. ما كنعرفو، ما شفتو، انا مرفوع. تشواضع شوا الفجاج. ياك في اخباركم هاد التجديده اللي ولات في المغرب هادي عامين منا ناري عرفتي كتلقى عندو هاد لا ماشوار لا لو ressort il a lâché tu vois il a plus de velcro ici. تشا دي دولة عنده واحد التكعريره مزمنه كرونيك tu peux pas la guérir tu peux pas. قال لنا عالطرام واي بغا الكراول هو كوبوي ويشوف الترامواي في شي بلاد اخرى يقول لك انت شو الناس فين واصله شاف. السلام عليكم. فدوى انت يمو زيد اللي يجمعها معاك. دايز من هنا وكله كيبري صافا كلشي هو هذا كلشي جلس كلشي تعشى. عرفتي على السبا عاد ذكرت العيون والله الا قال لي كاظم قال لي شي سيده عيطات ليه ولا بنت جو سي با قالت ليه شحال قال لها قدا قالت لي فيها العشاء. عرفتي عاود لي شي حوايج هذاك الشيء عجيب فيها الباركينغ باكيج. عرفتي المره الجايه غنديرو سبيكتاك ب$50 غنديرو فيه ورقه للحج. عرفتي داك النوع اللي كيكون تيجلس في الصف الاول الناس كيضحكوا هو دايرها جاي يعزي ملي ما باغيش تضحك عاد تستر الصف الاول حشومه. عرفتي داك النوع اللي كيدير ديك كيلبس ديك كرافطه ديال الصوف في الصيف كتكون محبه مع التحكحيك. عرفتي داك الصف الاول داك التريكو ديال الجاكار عرفتي كريشه كيدير ديك النضاضر فيهم السنسله عرفتي غيخونوهم. الصف الاول كيضرب داك المونطو الكحل كيخرجوا من الشتا للشتا فيه ريحه الخمل ديال البلاكار. وغالبا كيكون مفردق من التبطين ياك. ميرسي. غالبا ياك تيكون داك حيت المشكل ديال التبطين ما عندك كترقعوه. واحد القضيه كلكم غتلاحظوها وكيكون داك التبطين فايت الثوب بحال داك سراق الزيت اللي فيه الصهد. الصف الاول علاش اخويا اش درت لك؟ هو اصلا هو ما جاي هو جاي غير مع مراته جاي غير صايق بها. هو اصلا جاي غير اون بياس جوانت
جالسوا كنقول عليها هذا هو حسن الفدادة، هذا مستوى هذا. عرفتك ما تيعجبو والو، ما تيعجبو والو، تيجي كتبان لي غير البوله اللي محروقه، وهذيك اللي شاعله ضويات لي على المحروقه ما كتبانش ليه. تيجلس لك هنا هذيك الكرافاطه كتلقى في هذيك العقده عندها 12 عام، من نهار جابوا ليه في الختانه ديال ولده كيحلها شويه اب علق وكيدير سبرديله بيضاء مع هادشي. عرفتي ديك فيها ريحه الغمل، داك القميجه فيها ريحه الكافور، هو يدير ديك الريحه ديال الليطرو، عرفتيها ديال الطربوش ديال الشابو فا ولا ديك الريف دور. يعني لا هذوك الروايح الى عنقك وزير تجيك سكرات الموت. عرفتي داك النوع اللي تيسوق ب 30 فليصر، فهمتي واحد مهرسه عافاك مصيبه، راه كارثه، راه قلت لكم كارثه، عطاني ربي كارثه في كندا. ميرسي كاظم ميرسي. انا جاب لي الماء، هو ما كيبغيش يعطيني الماء بزاف لان الشريب ساهل من بعد ليه. وانا كنشوف ذوك الكور اللي كيجيو عندنا الكازا مثلا كيلعبوا في كازا، عرفتي دوك تلقاه طويل الزهر والشعر بحال هكا عيني زرقين وتيدخل تيقول سافا كازا لا صار كتقول كنشوف الفرق انا فهمتي. دابا بغيت ندير بحال هاد الدخله ديال الكور داكشي فين؟ في دار الشباب في كازا. هذيك دار الشباب شدات استقلال من السباغه، نهار شد استقلال المغرب، الكراسه مكملينهم من المحلابه، وجاي داخل انا باغي ندير كذا كيديرين هما. الكبير لابس الشورت عنده 16 عام، صنداله الصبع، عرفتي ديك الصنداله فيها خويط، عرفتي ديك الصنداله سترينغ. واحد المره قلت هذه سترينغ، هو يقول لي واحد خينا راه معايا الوالده، قلت له انا راه قلت على سترينغ، راه انت اللي عمرتيه. دابا داخل واحد شاد بوكاديوس، واحد واقف جالس وكيديرها شكون اللي لاعب اللي حسن الفد مع من مع الفتح، خصو هو اللعب ديما مع شي حد الملاكمه. دابا جيت دخلت بحال هكا، جيت وانا نقول لهم سافا كذا، عرفتي جاوبوني بصوت واحد ووقفوا وقفة رجل واحد، قالوا لي والقرآن. Alors tu vois le mental et le moral باش غتبدا السبيكتاكل. استقبال جاب الله ما داروش الكرياج. المدام ما بقاتش كتركب معايا في الطوموبيله في كازا، واحد الوقت كتقول لي ما يمكنش انت ديما مضارب، ديما انا ديما مضارب على السوقان، هداو وغديروا وزقا. كتعرف ديك تيقول لك لا ما تنزلش لمستواه، ولا داك المغرب فيه النبلاء، كيفاش ما تهبطش المستوى هو كيهبط المستوى د البلاد؟ لا صاحبي انا داير حرب عا بوحدي. دون كيشوت خط متصول في بالميي في الدار البيضاء، غادي واحد الطوموبيله دخل بغى يقطع الخط المتصول،
وانا نحبسو. قلت لي الشريف جيب الدوره على مال هادو قروده ولا شنو؟ ويقول لي زعما راك ممثل. الضوء الاحمر باغي حبستو. لا سيدي عبد الله بالحاج حدا الدار، انا غنعاود لك على سيدي عبد الله بالحاج. هادي بنت عين السبع، هادي بنت عين السبع. كاينين هما، وتمشي للقمر تلقاهم ولاد عين السبع. وكلما شنو الكنيه؟ والله تعرفتك، والله تعرف ذو الفقار. حيت دابا في عين السبع، انا غنعاود لكم توتالوغ على عين السبع. كيمشيو دابا هذا غيكون قرا مع خويا اللي كبر مني ولا اللي صغر مني، انا قاري مع خوه الاخر. سي كوم سا كو سا فونكسيون، كوني لي نون دو فامي، كوني تو المون. دونك الضوء الاحمر، السيد جاي طق وانا نحبسو. قلت لي رجع. كتعرف حنا في المغرب nous sommes le seul pays au monde où on parle le langage des signes derrière les vitres et on se comprend. D'ailleurs, la langue officielle du Maroc, c'est quoi? C'est le klaxon. J'ai قلت له هو يقول لي انا حيد الميكرو. فهمت كل شيء. المهم انا هذا السيد حل الدجاجه هبطها، هو يقول لي كنت كنحتارمك واحترم الضوء الاحمر. كتعرف الكسيد في المغرب، النص ديال الجواجات في المغرب اصلهم كسيد. كسيده بوت تشري تربح، لا دوي زوينه صاحبي بوس عنك فينا نوصلك، كيوليو بناسبين. مسطين حنايا، راه مسطين، حنا الشعب مسطي. واحد المره راه في لا بنك داير الصف، واحد دخل عرفني، هو يدير ليهم، جا هو يدير ليا عفينا ديال الكلب هنا. قلت له شنو؟ قلت له علاش؟ علاش؟ قال لي وكبرنا بيك زعما ديال الكلب. La religion du chien, la confession canine. تعرفوا لي زيكسبرسيون باش نكبروا بالناس. عندك إلا عجبتيه بروميي دوغري تيقول لك والله حرام. دوزيام دوغري خطر، لو دونجي. تروازيام دوغري كيقول لك مسخات. وهذه ديال الكلب، ولكن الواعره 5 ايطوال خطير هذيك، فهمتي؟
عرفتيها ياك؟ عرفتيها. المهم كاين الدراري الصغار اليوم هاك مخلطه القضيه، كملوا من عندكم. ولكن راه كبر بيك، راه ما خلاش. واش اخويا يتفرج فيا في المعارف انا لاعب ويبان لي اخويا هذا مالك اسمع اش كيقول، وقلت لي راه فرحان. عرفتي ديك اللي كيدخلوا بلا بونك بالكاسك، بالكاسك كرسي كارطابل وكاسك، كيعكس يدير ليه الطرق وشاد السخونيه والريزو، فهمتي؟ هنا تدخل بالكاسك للبنكه يعيطوا للجير سي نيشان، وكيدخل عند لابا كيقول ليه السلام عليكم بغيت نتيري. والناس كيتحابهم حنا الفكاهيين ديما كنضحكوا، ديما النشاط، فهمتي؟ يعني كتمشي عند الطبيب كتقول له عرفتي البارح طاحت في الدروج ناري، يعني ملي كيوقف عليك بوغطاط كتعاود ليه النكته، يعني هو بالنسبه ليه انت ديما كتضحك في دي زوندغوا انسوبسونابل. دابا سبيطار جوستومون كلينيك، واحد المره غادي داير انتوكسيكاسيون الله ينجيكم، برونكار دخلوني طران داروا لي داك الشيء، حطوني وهي تجي ديك الفرمليه، عرفتي لابسه داك الصابو كان بيض، قالت لي صافي تقاداو ليك. اش من علاقه؟ وشنو هما بعدا اللي تقاداو ليا؟ انا ما فهمتش، زعما فكاهي راه كنطير. في نيويورك نزلت قالوا لي كاين سبا تما باش، قلت لهم باش نرتاح، جينا من ديريكت من وي من اورلاندو، دونك هبطت للصونا درت فيطه بحال شي سوشي، فهمتي؟ جلست وانا ما بخباريش قضيه ميكست مع السخونيه، تطلقت وصات حتى هذيك الفوطه درت شويه درت لها بحال هكا ما تحلها واحد المراه، عاد يوقع لينا بحال شي طوبه ومش خايفين بعضياتهم، كسدي هي قالت جيسس جيسس، هي عرقات بلا صونا. كاين زمان ديك المره قالت لي المدام شوف انا كنفهم بان quand tu as une idée, un personnage, une situation, quelque chose qui te rentre dans ta tête, tu commences à parler tout seul, je comprends. تتقلب، تتبحث، تتفيكسي، ولكن الا درتيها في الطبله قدام الدراري غيقولوا بابا في هاري بوتر. قلت لها حمدي الله على هذه المهنه اللي عندي. عاود لي واحد داك ديال الفوت ديال 86 قال لي راه حتى حنا كون تو براتيك ان ميتيي في او نيفو هذا كتولي مسكون بهذاك لو ميتي ديالك. قال لي كنديروا الماتش كنحلموا به لا في. قلت له حمدي الله دابا السيد كويري مراته مجوجه معاه تيقع فيه دايره مع الاولاد وناعسه حداه ويحلم راسو غيتيري بيلانتي راي باكيها في 90 البلاكار. هادشي لا ما حلمش غادي يقلع كورنيل وبدا راجع ويقاد الصباط.
جيبوها لي الغد لي محدا من المحلبه ترى فزعتي المدام اصاحبي. قلت له وكنت بوكسور اش غديري؟ اش غديري؟ تقمطيني دير لي المينوط. الحمد لله ما كون راكي ناعسه وانا بارك شو سافا سو سوار اسكو سافا او با خليوها تجلس. شو ليلى on applaudit Leila El Gouchi, mesdames et messieurs. Elle vient d'arriver, je sais qu'elle avait un spectacle ailleurs et nous fait l'honneur de venir. مرحبا بك ليلى. ça va. اليوم القضيه مزوره معلم فهمتي. واحد كان يجلس اللور زعما كان غتكمل القضيه. شو غنعاودوا الليله من الاول فهمتي. واحد كتب لي ان كومونتير في فيسبوك قال لي درتي العقاب تفليه. قلت لي تفلى. واللي واعر هو ملي كيطرح هذا الموضوع. je vous raconte un peu, j'ouvre un peu mon cœur. et le type ملي كيكون شي خبر بحال هكايا وكيديروا عرفتي ديك الجورنالات ديال الفضائح وداك الشيء كيدير لك كومونتير كيقول لك وما تنساش الزكاه. واعر بحال داك اللي لقاني في الجامع في التراويح هو يقول لي ودابا مزيان. اعتنقت الاسلام. انكرويابل. واحد لقاني مسجد الحسن الثاني الجمعه في الباب الجامع نحطوا البليغات طن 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 وقال اهلا سي حسن بخير كي داير لاباس عليك واش كدير هنا؟ كنبيع الديطاي اش كندير هنا؟ incroyable. Tu es interprété d'une manière surréaliste. ولكن هذاك موروكو مول انا في رايي هو مزيان ولكن في رايي كانوا يحلوه بشويه. Non sérieux parce que vous savez le premier week-end il y a eu statistiquement 245 000 visiteurs. 4 articles vendus. Les gens, ils venaient de partout. Ils se prenaient en photo avec tout. Le sol, le verre. Droge qui... Serre. لا كانوا يتكيسوا راه عرفتي راه دقه وحده داك الشيء راه ما يمكنش. النافوره كتلوز. C'est le seul et unique espace Schengen sans visa. À l'école, notre premier cours, c'était une Française. Sérieux, Madame Bénédicte Gatineau. Tailleur, en cachemire, lunettes pointues, coupe carrée, blonde. Elle rentre. Bonjour, je suis Madame Bénédicte Gatineau, je suis votre maîtresse d'école pour les 2 années à venir du CP. Genre, elle savait que tout le monde allait redoubler. Donc voilà, pour commencer le cours, je vais demander aux parents de quitter la salle, s'il vous plaît. Je demande aux adultes de quitter la salle. Les parents. Ah, vous êtes les élèves? Oh mon Dieu. Non, c'est les moustaches, mais c'est pas grave, remarque, ouais. Pourquoi pas? Donc voilà, j'ai demandé aux filles de se mettre à gauche, les garçons à droite. Non, les filles, je demande aux filles de se mettre à... Ah, vous êtes des filles? Non, c'est les moustaches, mais c'est pas grave, Bon, première règle de classe, on enlève son manteau. Hein. Enlevez vos manteaux, mettez-les sur les porte-manteaux sur le mur. Allez-y. Oui, enlevez ce que vous avez sur vous, là. Vous appelez ça, comment ça,
les ponchos que vous avez, les djellabas. Oui, enlevez vos djellabas, mettez-les là-bas s'il vous plaît. Allez-y, pour commencer le cours. Allez-y, allez-y, allez-y. Allez-y, allez-y. Tu t'appelles comment? Djilali. Djilali. Écoute-moi bien, Djilali. Remets ton djellaba. Remets ton djellaba, Djilali. Oh mon Dieu. Remets ton djellaba. Mais je sais pas, on remets là, on vient pas comme ça à trois pattes à l'école. T'as pas de pantalon? Parce que ça traîne en plus, là. Ça laisse une trace. T'as pas de pantalon? Je sais pas, mais une culotte, mais ne viens pas comme ça à l'école. Oh là là. Oh la vache. Tabarnak. Parce qu'en plus, c'est vrai que tu CP de la tête, mais tu es plutôt baccalauréat du bas. Hein? Merci. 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 Ok, ok. On va switcher directement là. Non, sérieux, اللي كده كنمشيو للمدرسة فغنبقاو غنزيدو نص ساعة أخرى. Ok, merci. Merci la régie. Merci la régie, merci, merci, merci. غادي نشرب بور دو بون. هي طويلة ما بغيتش نكمل عليكم باش نبقاو في العربية فهمتي؟ ممكن نجلس ياك ممكن. شنو هي؟ عاودها الله يخليك ما سمعتش شنو هي؟ ما كتشوفنيش مخلصين رزقنا. شوف دابا راه ولا رزق يا معلم. ارتاح ارتاح مع خويا راسك. نهار يقول لك مغربي ارتاح وياك ترتاح. Vous savez, في عين السبع là où j'ai grandi, c'était le nord de Casablanca. J'ai grandi. C'était normal كل دار يكون عندها بقيرة ولا جوج. C'était les animaux domestiques de l'endroit. المدرسة فين قريت تبنى كانت في عكاشة. كتسمعوا بعكاشة كتسمعوا بالحبس من قبل الحبس. باسكو heureusement أنا حيدت وين تبنى الحبس. Et l'autre école, c'était une maison avec 2 classes. كتجيب البقيرات ديالك كتستاسيونيهم كتدخل تجلس تفرج. شحال من مرة واحد كيجلس حدا الشرجم هوا نورمال. وفي القسم واحد كان كيمشي عند الاستاذ من بعد ملي جا المغربي قرينا كيكون جالس مسكين الله يسمح لينا في هذه الليله هذه جالس كينوض واحد شويه كيجي هنا للكتف ديال المعلم كيدير ليه الضرس كيستمر. On avait des symptômes psychopathiques non répertoriés parce que les gens qui ont fait la psychologie, la psychanalyse et tout le tralala, ils l'ont fait en Europe, ils n'ont jamais vu ce qui se passait chez nous. واحد كان كيكون غادي معنا وكيدير C'est quoi? واحد شد واحد الكروسه ديمونطاها ضارب مع كروسه. قلت لي علاش؟ قال لي هي اللي بداتني.
Il y a des gars qui étaient avec moi, qui écrivaient avec un silex. الحجر كيكتب بالحجر جو فوجور تيكتب بالحجر في الدفتر وما كيدوي معاه حتى واحد. كان واحد الولد سميتو المعطي، انا جيماجين الولد عنده سيمانه، يلاه مزيود عنده سيمانه سميتو المعطي ولا المختار، 3 ايام يلاه تولد المختار خلوه تيكبر. Et puis, on était sauvages. On était tellement sauvages que lorsqu'on allait aux zoos, c'était les animaux qui nous regardaient. Parce qu'à Isla, il y avait le seul et unique zoo du Maroc. Et d'ailleurs, il n'y avait aucune différence entre nous et les animaux, là, à part le grillage. أول مرة أنا كنشوف شي واحد كيداوي شي حاجة. C'était pas un médecin, c'est un vétérinaire. Mais je vous assure, أول مرة je vois un stéthoscope. C'était un zèbre qui recevait une consultation. Et j'ai dit, qu'est-ce qu'il écoute? الحيوانات اللي كياخذ العشوب كيعطيو العشوب، اللي كياخذ الذرة كيعطيو الذرة، اللي كياخذ هادي كيديروا هادي، اللي صاحبي يقول لي طفي هذاك التليفون، طفيه باسكو كيشعل واخا انت جلس واسكت، ما بقاش تخرجي معاه، هذا ما كيخرجوش مع الناس. راجلك دابا كيتزوجوا به الناس. في كانوا عينيك اش كتشوفي، عاد تشاوري. كانوا دوك القور مهلين في الحيوانات، اللي عنده الربيع اللاما كيجيبوا ليه الربيع من بلادو، الفيل كيجيبوا ليه ماكلته من بلادو، كل واحد كيعطيه الدواء ديالو، الفراخ، الحناش، القرود، كل شيء زوين. الحيوانات بحال عرفتي بحال دي بولوش. القور sont partis, les nôtres sont arrivés. Première décision, interdire la viande aux lions. بداو يلوحوا لي القشور ديال الخضره. انا شفت اللابوءه كتاكل البصله، بدات كتقول مياو. عرفتي دوك الحيوانات داروا ليهم بحال الحيوانات، كيدوز حدا الحيوان يقول ليه كشي. ماشي بعيد والله ما نكذب عليكم، حلات ديك الحديقه ديال التماره. j'ouvre une parenthèse plus récente et je reviens au passé. مشينا لا بونتير، كان الربيع نايض مكتوبه لا بونتير، on voit pas la panthère. داك اللي مقابل تما شافني، هو يمشي عند صاحبه يقول لي حسن الفجاء صاحبي، وهذا النمر ما بغاش يخرج. والله بحال حضرتو ليها وعارفني جاي من الدار البيضاء وسلم عليا، سي ان فان، وبقى في الحال ما غنشوفش الفهد ويمشي ليه. داك يدير ليه وهذاك الفهد ما بغاش ينوض، كنشوف قزيبته كديرها. والله الا حيد الكاسكيط عبدك يدير كشي. داك الفهد هو يدير ليه عاقبيه، ما بغاش ينوض، معكس. هذاك مزيود في المغرب هذاك الفهد.
الحيوانات ولاو كيتشكاو مساكن، كيقول مع كيعرفونا كيقولوها لينا. خا الدب وليتي كدوز حتى كيقول شي كارو اخوان. قرودة لاعبين ماسة في الحديقة. ايوا سير. النعامة ولات كتبيع كلينكس في الفروج. الزرافة خدمت مع الجماعة كتركب البالي. إيدغو كيبيك ديال عين السبع. عرفتي مساكن ماشي تكرفسوا عليهم مزيان. هذاك واحد المرة هذاك لو زابغ جار كروسة ديال جابيل بالعبار، شافني ويقول لي حسن بحال كاش كيجي لو زابغ يبارل كوم سا. حسن قال لي ما يبقاش يحطني في الشمس. قلت انت كتهضر قولها لي. قال لي انا ذاك النجر اللي عرفني كنهضر يقول لي قول جابيل. وملي كنت صغير كان فيا التفلسيف بزاف باقي. انا راه عارفكم عاد دايرين الصواب. انا je n'ai pas parlé jusqu'à l'âge de 5 ans. Je vous explique. C'est pas que je ne savais pas parler, mais je ne savais pas que je pouvais parler. On m'a jamais parlé. Personne ne m'a jamais posé la question. J'étais le numéro 5. Du coup, je faisais juste les courses de quelqu'un qui ne parle pas. Du genre, سير عند عمتك بان ليها غتعرفني باغاها. الوالدة كتبيبي على عمتي بيا. ملي عرفت راسي كنهضر واحد النهار غير مع برازار غادي وانا ندير لا ري وانا تخبيت وانا نقول كنغني. نهار حصلني الوالد كنهضر شدني من ودني قال لي كتهضر جميل. حيت ايماجيني كون كنعرفوني غنتزادوني حتى الصخره ديال السيلقول ومن عليها لا ما طم. والوالد اون بلوس واخا تكون كتهضر ما يمكنش ليك غير تجي وتهضر معاه. الوالد باش تهضر معاه واخا باك كتسلم عليه تبوس ليه يدو. هاد العين كتشوف هاد اليد، العين الاخرى حاط ديال اليد الاخرى. شي كريدي حيت انت كديرها ولكن هو كيختار امتى يعاقبك. وباش تهضر مع باك كيخصك دوز على مدير الديوان اللي هي امك. باش تهضر مع باك خصك تكون تعرف شي واحد في الرباط، يكون عندك المعارف. الوالد كان كيفاش نوصفو لكم؟ كتعرفوا هولك؟ La seule différence qu'il y avait entre mon père et Hulk, c'était la couleur. عنده واحد اليد كتمشي 80 كيلومتر في الساعة بحال ضربك كاميو. إذا ما يمكنش تجي وتهضر معاه منك ليه، لا شد النوبة
سير تجلس كاظم، سير تجلس. ما كيجلسش، وقيلا مريض. ما قلت والو بلا ما ديريها زعما ويلي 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 اش قلت؟ مريض ضري نور كابيه ما يقدرش يجلس. دونك الوالد ملي دوز حداه طلع النفس ما تهبطاش. اي بي كان فيا التفلسيف. Avant, c'était pas comme aujourd'hui, quand l'enfant, il vous dit « Comment il pleut, votre enfant ?» J'explique, waouh, il a l'âge du pourquoi, il pose des questions, il est curieux, je vais t'expliquer. Il pleut, il pleut quand ils le disent à la météo, il pleut, voilà. Non, avec mon père, c'était pas comme ça, il faut pas... Non, non. Tu as des questions, tu te les poses jusqu'à l'âge adulte. Et moi, j'avais des questions très bizarres. Je me disais, qui c'est, par exemple, qui c'est le premier Marocain qui est venu au Maroc? سؤال آخر اللي كنت كنطرح مثلا كنقول علاش الحمام سخون وديك القطرة كطيح لك بارد؟ كنت غنتصدى. صغري كله دوزته في الحمام. مثلا كنت كنقول شكون هو سيدي زكري؟ سيدي زكري داكور، وشكون هو هاد سيدي زكري؟ شكون هو مولاي بويه؟ كيقول لك لا والبعابع. شنو هما البعابع؟ شنو؟ لا ديك ما نقدرش نقولها. وريها وقول لها راه عندها معنى على حسب المناطق. هي راه انا وياها عندنا نفس المعنى، ما كتعني حتى حاجه، ولكن تقولها في الشمال. اما اللي قلتيها في تونس يشيروا عليك بالحجر في خليتها. واعره غنقولها لصحابي، حيت هاد القضيه ديال في خليتها كنقولها في كاع المدن ديال الدنيا. نقول لهم في موريال، قلت لهم فين خليتها؟ قالوا لي في البعابه. المشرملين. دونك كان فيا اسئله بزاف. مثلا من الاسئله لي كيستيون اكزيستونسيال اللي كنت كنقول علاش ونهاراش وكيفاش قررات الوالده ما تبقاش تديني معها الحمام؟ علاش؟ اش درت ليها؟ الظلم تعدات عليا، جيتي تروماتيزي. جي redoublé cette année, j'ai redoublé. أنا كنحسب ليا كننتمي لهذاك العالم. Mais c'était tellement beau. Et ça sentait le قرنفل tout le temps. Et les femmes, elles sont belles, elles sont jolies. قلت لها علاش انت ماشي؟ قلت يا سير تلعب علاش؟ اش درت لي؟ واش عمري درت لك شي حاجه؟ كنمشي كنجلس اسكت. علاش؟ ياك كتقول لي نمشيو للحمام كنسطوا ولا الحمام اش درت؟ Elle n'a jamais voulu m'expliquer jusqu'à l'âge de 30 ans. Et c'est quoi l'argument? C'est quoi le prétexte qu'il m'a donné à l'âge de 30 ans? Non. Je t'ai regardé, t'étais comme ça. C'est pas une raison. قالت لي لقيتك ساهي. واش السهوت يعاقبوا عليه؟
ولكن عمري جبت لك الصداع، غير قولي لي، غير قولي لي. 16 عام وانا كنمشي معاك، عمري جبت لك الصداع. جامي جامي. Non mais, maman, s'il te plaît, allez, un petit effort. J'étais traumatisé, sérieux. قالت لي سير مع باك، قلت لها علاش واش باك يمشيو مع الناس في الزنقة؟ هي كتقول لي سير تسقي من الجلسات الدخلانية، كنمشي بشوية عليها. إلا كانت البرمة عامرة كندير الصف، إلا جات شي مرا كنسبقها. وملي كنعمر باش ما نتحركش كنرجع بشوية عليا، كنحط داك الشي. واحد المرة جالس سبحان الله كيفاش خلق الله العيالات، العظمة لله الواحد القهار. إلا واحد المرة جات واحد الكائن، une créature, une alien. أنا كانوا صغير كيعيطوا ليا زريكيل. Yeah, it was my nickname. قلت لي زريكيل. عرفتي؟ قالت لي سلم على الحاجة الرحمة ما تحشمش. حاجة الرحمة أنا كنعرفها غير بجلابيتها الليمونية، كنعرفها غير بلومبالاج ديالها. حاجة رحمة ديري لومبالاج ديالك، ديري السلوفان. كنعرفها بالجلابة الليمونية ديالها والنقاب ديالها وذاك القب ديال باتمان. حضرت لها ماما الزواقة في الأرض، قالت لي الزقا خلي السيدة ناعسة. لوشام ومع كتشبه الأرض ديك المرأة. قالت لي سير مع باك، ما بقى عندي اختيار ما والو. مشيت مع الوالد الحمام ديال الرجاله خايب وبارد، والرجاله خايبين عندهم هاد الكود بحال الكوميره، مبرونزينها من هنا لهنا. تيفزك ليه الكيلوط وكيدير يا الحيوط فيهم الزيزوارات. ديالاش سكوت، باب كبير فيه بنو غنزيدو سكوت. كتدخل الجلسة الدخلانية فيها الدخان، ولتحت المومياء، لي مومي Toutankhamon, Ramsès II, Tamerlan, عمي بوجمعة مول الزريح. عمي بوجمعة أنا كان يتسحب لي أنت لوينة من وجهك. كتجي الحصة ديال الحكان، الوالد كيبدا يحك لينا بالسيري.
كيدوز الظهر كيقولنا اقلب. مدوي ما تكلم كيشالي كيوقفنا بحال لي دالطون طون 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 كيجبد شامبوان ديك القريبه دوب خضراء حمراء مداديه كيدير لها كيدير بعدا لافاج دي ستوما وكيبدا نقيطه حنا دايرينها. كيبقاو دوك جوج الاخرين وشويه ديال الشامبوان اش كيدير الماء وتيكمل وما كاينش حرقوني عينيا عينيك غيتفرقعوا انت ديال واحد المشهد ديال الخلاص وكلكم كتعرفوه. هو ملي تيخوي عليك داك السط الاخر وكدير كيخوي عليا داك السط الاخر وكيدورني في ديك الفوطه ديال الطوس ليمونيه عندها الهدب خضر وكتم غادي. وي حسبي الله ونعم الوكيل. زيدك على با. وداك الهدب كيتجرجر وتيقول لك الوالد جماعه كدير راغ. كنخرج على ديك الجلسه البرانيه وهذيك الجلسه البرانيه فيها شراجم كيدخل منهم الشمس ومع ديك الدخان كتجيني بحال شي كنيسه. ديما كنبغي نقول امان. تنجلس في دوك ديال الخشب واحد الراجل حداك خاشي رجليه في القب وداير فوطه على راسو مكتوبه فيها اوتيل ماديسون. طحت عليه من البالكون ديال لوطيل كيحيدها وكيدير الدخان من راسو بحال كيجبد واحد الليمونه مبوقله كبيره تيحلها كيعطيك داك الوليد فيه جوج قطرات وانت شاحف كديرو فمك الوليد محيد ليا الجلده لداخل وملي كيخرج كيركب ليا تريكو ديال الصوف شاريه من القيصريه ديال الحي المحمدي كنولي دايرها في الزاع ديال الزرع. في هذيك الجلسه كيكون محمد اللي كياخذ عندنا الرزامي حيت راه ما كانوش الصيكان والوالد كيلبسك السروال ديريكت. شوف راه ما كانوش الكيلوطات في المغرب بلا ما سي ريسون
الكيلوطات جاو مع الاستعمار، حنا كنا واحد الشعب حر، كانوا السراول ديال الثوب فيهم الصدف والصدف ديال الخشب، كلشي بيو، بنادم واللباس. عرفتي ملي بانوا دوك السنسلات المشاكل اللي طراو ولا عرفتي كيبان لك بنادم جالس وداير صحابو فرحان، اول ما يقدر لا يوقف لا يجلس لا يتجبد لا يهضر، النفس ما تطلعش. صافي ساعتين عرفتي شنو خلي العشاء كمل. حنت ندير معاه كونطرا على ساعتين. واحد المره عندك غايقول لي نو مي سي با نورمال. بلاتي نشوف واش غيقرر المجلس الاعلى. Bonjour monsieur, il y a un problème? Jean. Ça va? C'est quoi votre prénom? Jean. Vous savez ce que ça fait en arabe, Jean? On applaudit Jean. En arabe classique, ça fait Yohanna. Yohanna. Ça va, il n'y a pas de problème? Vous êtes dans la sécurité? En tout cas, à vous voir, on est en sécurité. Hein. المشكل ديالو سي كوا سي كو ما خصكش تجبدو. الوالد كان عنده داك الموستاش ديال كلارك جيبل، وكتعرف لا جينيراسيون ديالي كلها كتكون لاعب بشي قصبه، حيت كانت ديال البلاي ستيشن داك الساعه. كلكم غتكون طرات لكم. مهدي تبع معايا، كيجي خوك وتيقول لك تكلم لبا الصقع. دابا ديك تكلم لبا ديال با وهذيك السكع ديالو. اول رد فعل كدير اش كدير؟ لا كدير اشنو. À force de s'asseoir sur le trottoir, toute ma génération au Maroc, même ceux qui ont réussi dans la vie, qui sont devenus des chefs de multinationales, quand ils se lèvent, ils font comme ça. C'est devenu un réflexe. تكلم لبا أصقع. الباب ديال الدار عندنا كانت فيه 88 سنتيمتر، با فيه 90. وكيوقف في الباب وكيدير لي الوقفه ديال جون وين، كنوقف قدامه كيقول لي دخل. الله الوالد ما قاريش الماط، وانا عندي دوك الركابي ديال سوء التغذيه. خطير في الامر ملي باك تيقول لك يا ودي دخل، كتطلع اتونسيون كتطلع وتيقول لك راكي لا هربتي، وما تيقولش لك اش غيدير لك انت. في هذه اللحظات المريره كيرتفع الايمان ديالك بالله، وكتبدا تقول يا ربي يجي الزلزال يا ربي، ترى شي حاجه ماشي انا اللي مسؤول عليها، ونخرج من هذه اللحظه. في الاخر كتشهد وكدير ديك ديال لي ديسانيمي ديال الوالد الكاميو، كتم جاي كيخوي لك
باك فلاي اتيريساج فورسي فوق الحصيره كتنوض كتشوف شي واحد ما كتعرفو اختك ما كتعرفو خوك ما كتعرفو واش غادي واش جاي. Et bien sûr, cette situation ne devait pas durer. Il fallait trouver une solution. Il faut que tu te ressaisisses. Hassan, trouve une solution. Il faut que je développe une vitesse identique, sinon supérieure au mouvement de mon père. Bien. بديت كنتعلم كيفاش نديماري ما بين مترو ومتر ونص نوصل 80 كيلومتر. شهر جا عندي خويا ساكن في لافال تكلم لبا اسكح صدقات صافي صدقات لعب من القصبه جا خويا تكلم لباس كاع قلت لي غتخلعني انت وباك جيت لقيت باك يتسناني في الباب قال لي ادخل قلت ليه You are talking to me. عقدية وانا ندير خوالية والقالية لي المهم كبرنا قبلنا اننا نمشيو حمام ديال الرجاله بحال الرجاله. انا وصاحبي كنا ديك الساعه كنديروا لا كاليغرافي اون فوزي لي فيترين اون اكريفي ديك حمام الفتح مخبزات الامل عرفتي ملي كتقراو ديك السميات كتصاب لك في الجنه. كنخطوهم باش ندبروا على الصريف انا وصاحبي. Et donc, à la fin de la journée, ملي كنخدمو كنمشيو للحمام باسكو سي فوالا. دونك صاحبي سبقني وي بوحدنا نهار الثلاث مع 4 د العشيه بوحدنا في الحمام. ديك الساعه عندي الشعر باسكو شو باني كوم سا. دخل موكلي داخل شورت احمر سا سي اوتوماتيك سي سور سا كو جو في فينير. دخلت لابس شورت احمر ما عرفتك شنو خرج قلت له شنو؟ لا انا جاك الهضره سي با فيني. لابس احمر ومقطع من القدام وكيبان الشورت الزرق لتحت. دخلت عند صاحبي قال لي وي جايب السطل ديالي قال لي حسن حيد الاحمر وخلي الازرق. قلت لي لا الازرق مقطع مالا. Merci. Merci, merci, merci. Merci à vous. Merci. Merci. شكرا. السلام عليكم.